الباقيات الصالحات الباقيات أم المدارس للجنوب الوافيات الباقيات الصالحات الباقيات أم المدارس للجنوب الوافيات فتياك محصاف النهى المستلمعات فتواك مضرام ذرى المستلفعات فتواك مضرام ذرى المستلفعات الباقيات الصالحات الباقيات أم المدارس للجنوب الوافيات اشتقت خدمات جواز الشاطئة منك استحبت في جنوبي توعية اشتقت خدمات جواز الشاطئة منك استحبت في جنوبي توعية شاد السري جدرانك المستحسفة من لم يذق طعماتها المستطرفة شاد السري جدرانك المستحسفة من لم يذق طعماتها المستطرفة الباقيات الصالحات الباقيات أم المدارس للجنوب الوافيات نجل كريم من نبوغ طيبة هم للأقاحي في صلاح قاطبة نجل كريم من نبوغ طيبة هم للأقاحي في صلاح قاطبة دامجت بالتجديد والقطبانية دامجت بالتجديد والقطبانية ريع على ذاكم لعلمي تعزيا ريع على ذاكم لعلمي تعزيا الباقيات الصالحات الباقيات أم المدارس للجنوب الوافيات
ثان على ذال الأماني تلهيا عزت مساجد بدكا كليا ثان على ذال الأماني تلهيا عزت مساجد بدكا كليا يثنيه سي عبد الحكيم تثنيا يثنيه سي عبد الحكيم تثنيا فاضت عثورا يثره في الأنحياء فاضت عثورا يثره في الأنحياء الباقيات الصالحات الباقيات أم المدارس للجنوب الوافية نافت له كفل لعلم زعزعا توا فأمزوا بدكا ضايعا نافت له كفل لعلم زعزعا توا فأمزوا بدكا ضايعا حطمت ذا تبشير ذروة ذاريا حطمت ذا تبشير ذروة ذاريا رحب التقى رنب لماح الكفر يا رحب التقى رنب لماح الكفر يا الباقيات الصالحات الباقيات أم المدارس للجنوب الوافية فتياك محصاف النهى المستلمعة فتواك مضرام ذر المستلفعة الباقيات الصالحات الباقيات أم المدارس للجنوب الوافية. मोहतरम सामईन किराम, आप तमाम हजरात का मौलाना सईद बाकवी साहब के यूट्यूब चैनल में इस्तकबाल है। आप तमाम हजरात से दरख्वास्त है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें।